واهلا بيكم في حلقة جديدة من نبيلة في عمق اللحظات، المكان اللي بنحكي فيه عن اللي جوانا، بنسأل نفسنا أسئلة حقيقية وندور على راحة قلبنا وسط دوشة الحياة. النهاردة هنتكلم عن موضوع كلنا مرينا بيه، ازاي نفرق بين الصديق الحقيقي والمعرف. طيب في حياتنا بنقابل ناس كتير، في الشغل، في الجامعة، في الشارع أو على السوشيال، بس مش كل الناس اللي حوالينا نسميهم أصدقاء. أوقات بنغلط وبنفتح قلبنا لناس مجرد معرفة، وبنتصدم أول ما بيتغير أو بيختفي. النهاردة هنتكلم عن الفرق بين الصديق والمعرفة، وليه لازم نفرق بينهم. في فرق كبير بين اللي نعرفه وبين اللي نرتاح ليه، اللي نثق فيه ونقول عليه صديق. المعرفة شخص لطيف نشوفه، بنتكلم معاه وممكن نضحك سوا، بنشارك لحظات سطحية أو مواقف مؤقتة، بس وقت الجد مش شرط يكون موجود، مش شرط يعرف تفاصيلنا غير لما احنا نرتاح ليه. أما الصديق الحقيقي هو اللي بيسمعك من غير ما بيحكم عليك، اللي بتحس بالأمان وانت بتتكلم معاه، اللي فاهمك من غير ما تتكلم كتير، اللي بيفرح لفرحك وبيتوجع لوجعك، مش غيور أو مش متغير، مش بياخد وقت ما يحب ويسيب وقت ما يحب. الصديق موجود في كل الحالات، الفرح، وقت الحزن، وقت الفشل، ووقت النجاح بيكون موجود، مش بيختفي عنك خالص وقت ما بتكون في أزمة، وكمان ما بيغيرش من نجاحك. هو ده الصديق الصح. طب احنا ليه بقى بنتصدم؟ لأننا بنفتكر ساعات اللي بنضحك معاه خلاص ده بقى صديق، نبدأ نسلم مشاعرنا وثقتنا، ونتفاجئ لما عمل كده، بس في الحقيقة هو مغلطش، اللي ادينا مكانه غلط لحد مش مناسب. مش كل معرفة تستحق لقب الصديق، وما ينفعش ندي قلبنا لأي حد بيضحك معانا. اختار صديقك بعينك، بس خلي قلبك هو اللي يطمن الأول، واسأل نفسك دايما هو موجود معايا ولا بس حواليا. انا نبيلة البدوي، واستنوني في حلقة جديدة. كلي في التعليقات انت اكتشفت ان حد كان معرفة مش صديق. اشوفكم على خير.